نيجي من بره كده على المطبخ على طول نعمل اكل كده كده ناكل من بره؟ لا قالت لي لا. بصوا انا عامله ايه، اتفرجوا بصوا اتفرجوا. يبقى باكا لا هتلاقيها كده سنه. عامله شويه مبقبقه باللحمه. اتفرجوا بصوا شايفين؟ بصوا تحفه. سليم شاطره ازاي؟ لا مش هقول عشان هم عارفين. بصوا باللحمه طعمها بصي حاميه لا مولعه. عشان انا ما قلت لك هتبقى بالنسبه لك نار. ايوه انا بالنسبه لي مفيش. على فكره انا جبت التسقيع عشان انا عارفه ان هي حاميه قوي، فعملت السلطه عشان كده. خطيره خطيره. بصوا مفيش اي حاجه لازقه. هبقول لكم بقى الطريقه بتاعتها، يعني لو انتوا عايزين عارفين بتعملوها خلاص. بصوا ولا حاجه في الحله 100 100. يلا عشان تقولي زي ماشي.